I don't know، بس كان في حاجة غريبة في العدسة، فهضطر اقول لكم تاني هاي fellas and welcome to my gossips. طيب. النهارده مفيش جاسب، بس عشان انا ما خلصتش تريجر اللي انا قلت لكم عليه اخر مرة. I'm sorry ليه، عشان فاضل لي 6 حلقات، لان هو 10 حلقات. انا كان ممكن اخلصه في قعدة من كتر ما هو من كتر ما هو حلو، بس الفكرة انه في وقت. ف let me take a break. let's go. اول مسلسل معانا اللي انا كنت متحمسه له جدا، وكنت سايباه للاخر خالص كده، حبه حلوين، هو فينشنزو. انا نزلته كريل على تيك توك وعلى يوتيوب شورتس، فكنت هكمل السلسله كده، بس قلت لا، اتكلم بقى براحتي بقى على يوتيوب. اوكي، فينجنزو اولا هو كقصه حلوه قوي، ككاريزما حلوه قوي. يعني عارفين الجو اللي هو اللايت، اللي هو العائلي، الحاجات دي تحفة من الناحية دي. بس في الأكشن هو قليل، بس بيعوضك بطريقة تحفة. فاهمين؟ بس كان محتاج شوية أكشن أكتر. يعني أنا كنت حاسة إن هو عامل مركز قوي على العامل العائلي، وإزاي هم هيبقوا إيد واحدة، وإزاي هيبقوا معاه. يعني بيدي ده، بيرمي ده لقدام اكتر من ان هو راجل عصابة وعايز ياخد حقه وبيجري ورا الذهب والحاجات دي. فحاسه ان هم نسيوا الحاجات دي في نقط مهمة، يعني حتت مهمة في المسلسل. كان المفروض يركزوا عليها من ناحية الاكشن والحاجات دي، اكتر من ان هم يبصوا على الجنب اللي هو هيوحدهم او كده. لان الناس كتير قوي كانت بتتكلم عن ان هو ازاي في اكشن، ازاي ان هو، يعني انا كل لما كنت بشوف اديت او حاجه دي، كنت بشوفه من ناحيه الاكشن. قلت ايه ده؟ لا. وطويل، يعني هو طويل على الفاضي. يعني هو كان ممكن يقللوا الحلقات اللي هي بتاعت ان هم مثلا مع بعض كعيله وكده، وبيحبوا بعض، والدفء الاسري والحب والكلام الجميل ده، 3 4 حلقات بس، مش نص المسلسل كده. وتجيب لي كام حلقه بس هم اللي اكشن، بياخد حقه وحقهم، وامه اللي عرفها من كام ساعة وماتت بعديها. ايه يا عمو المخرج بقى، ايه يا عمو المخرج، مش كده. وتسيبنا نفرح يعني. فاللي هو معصبني اكتر ما انا بتفرج يعني بصراحة. فحسيت انه لا، يعني it's too much for فينجينزو. يعني عندكم مثلا فاجابوند، من كتر ما هو underrated، انا متضايقة ان هو مش معروف زي فينجينزو. و it's literally داس واكشن تركيز اكتر على قصة الحرب والدنيا، اكتر من اتنين بيحبوا بعض. ده يعني حسسوه ان هي ماتت عشان يكملوا الاكشن. وات. هي دي بجد القصص اللي انا ممكن اقول that's a bomb. يعني دي حاجة فعلا تستاهل. هو ده اللي انا كنت منتظراه بقى لما هشوف فينجن. انتوا مستوعبين؟ ففكرة ان فاجابوند هنا وفينشينزو هنا، you know what I mean. I guess you know what I mean. دي حاجة مش منطقة يعني خالص بالنسبة لي. يعني أنا بحب الممثل بتاع فينشينزو، كل حاجة بحب تمثيله. in another side في فاجابوند، وأنا I literally hope إنه ممكن يكون في جزء تاني بجد، لأن القفلة بتاعته كانت مفتوحة برضه. فأنا المسلسلات اللي هقول لكم عليها إن هي underrated بجد، يعني القفلات بتاعتها مفتوحة لدرجة مضايقاني. يعني بقالهم سنين وما عملوش جزء تاني أو حاجة. انا كان المفروض اعمل الفيديو ده وانا بعمل ميك اب، بس شكلي ما بعرفش اعمل الحاجتين مع بعض، فاسكيب. يعني بصوا انا بجد مجهزه الاشياء معايا، it will gonna be in another video، لان انا ما بعرفش فعلا اعمل حاجتين مع بعض، يا هتكلم معاكم يا هحط ميك اب. ده بالنسبه لفنجان. there is another آه والله العظيم انا خايفه اتكلم على ده بالذات. يعني انا اتكلمت على فنجنزو وعدت الحمد لله في الريل. بس يعني ده يعني هحاول مخبطش فيه. لافلي ران. هقول لكم ليه انا شفته للاخر. انا الحمد لله كان عندي صبر واشوفه للاخر.
تمام، القصة كانت ماشية واحدة واحدة كده وتمام وزي الفل. في النص بقى كان في عك رهيب، رهيب رهيب، عمالين يحشروا في أحداث ومتوقعين مننا إن احنا نستنى الأحداث دي في الآخر، وغموض ومش عارف ايه، وفي الآخر ولا اتكلموا على، أنا مش فاكرة الأحداث بس ما اتكلموش على ولا نقطة من اللي هم عشمونا فيها دول. تحس ان هم كانوا مركزين ان النهاية تبقى سعيدة اكتر من ان هم يحلوا، اكتر من ان هم يحلوا الحاجات المعقدة اللي هم وروها لنا في النص. بجد يعني انا فاكره ان كان في قصه مهمه جدا وهم همشوها، ومش مستوعبه ان هم حطوا لنا احداث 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 وشوقونا، وفي الاخر خلاص بقى النهايه سعيده بقى، كل سنه وانتم طيبين بقى باي. وات ذا هيل. على عكس بقى ويلكم تو ساندرلي، في ناس عارفه ويلكم تو ساندرلي، بس ناس كتير قوي عارفاه زي لافلي رانر. ابيض وسك، جميل شكلا بس تمثيلا انا ما حسيتوش. it's my opinion، يعني اي حد تاني حبه it's your problem، انا I don't know. بس انا بتكلم من ناحيه ان هو لا، في حاجه تانية ممكن تتشاف يعني، كان في مجهود اكتر كان المفروض يتحط. ليه ركزنا على ان المفروض النهايه تبقى سعيده، وما ركزناش على حل المشاكل اللي انتوا حطيتها لنا في النص والغموض والاثاره والحاجات دي في الاخر بلح. انا داخل المسلسل اتفرج على ايه؟ على نهايه سعيده؟ ما توصف النهايه سعيده بس الدنيا احداث بجد. ما ويلكم تو سام ده اللي برضه نهايته سعيدة بس مديني أحداث في النص، معرفني هما ليه حصل معاهم كده، ايه اللي خلاهم يبعدوا عن بعض بعد ما كانوا بيحبوا بعض قوي كده، ليه رجعوا لبعض، ايه اللي ممكن يخليها ترجع له، مين اللي بوظ العلاقة. يعني كوميونيكيشن في كوميونيكيشن في المسلسل اكنك قاعد مع الناس اللي في المسلسل بالظبط. انا ما شفتش ده في لافلي رانر. عشان تعرفوا بس مش كل المسلسلات اللي بتفرج عليها دراما اكشن جريمة رعب، لا، في لافلي، في ويلكم تو سام ده اللي في النص. however ده بالنسبة للافلي رانر ونظيره من الناحية الأخرى. حتى لما بتكلم على ماتش كورة، بس بجد يعني لا، ويلكم سندر ليه محتاج ياخد attention أكتر من كده، announce أكتر من كده، زي لافلي رانر وأكتر. يعني معرفش الناس بتقيم المسلسلات على أساس إيه. ما قصة لافلي رانر شفناها 500 ألف مرة. بس الفكرة ان هم عاملينه عن طريق ساعة، حتى ساعة معرفناش هي جاية منين ولا ايه اللي حصل لها، ولا دي اصلا محطوطة، يعني مين اللي حاططها، ولا هي بتعمل كده ازاي. ما شفناش الاحداث دي، احنا شفنا ساعة بتوديهم لعالم اخر بس. ايه بقى قصة الساعة؟ ما شفناهاش. مش مشكلة، مش لازم تعرفوا انتوا كل حاجة كده لازم تعرفوها، ده انتوا ناس غريبة جدا يا جدعان بقى، يا جدعان بقى، ما هي اصلا هي محور المسلسل، وفي الاخر بتجيبوا لنا اي كلام. والله العظيم ده انا كنت متوقعه توقعات اكتر من كده بكتير في اخر المسلسل. انا بعد ما خلصت قلت لصاحبتي هي دي النهايه بجد والله، يعني مفيش حاجه مثلا جايه تاني مثلا بيهزروا معانا ولا حاجه، يمكن في حاجه هيفهمونا منها. انا ما كنتش مستوعبه ان دي النهايه بجد. في مسلسل انا لسه ما خلصتهوش بس انا محتاجه اتكلم فيه، وهو آه ولا اتكلم فيه بعد ما اخلصه عشان مظلوم. بس هقول لكم يعني يعني هو مش underrated، الحمد لله هو تحفة لحد الآن. بس اللي فيه زيه هو أردال كرونيكل. ده تحفة تاريخية، تحفة تاريخية. أنا بجد لما كان عندي انترفيو الاتش ار بتقول لي طب اتكلمي عن فيلم، احنا لو في انترفيو انجليزي تقولي اتكلمي عن فيلم واحكيهولي ده، في كده دراما ممكن اقولها لك. حكيتها بجد الجزء الاولاني تقريبا، هتلاقي الجزء الاولاني من كتر ما انا بحبه حطيته في الانترفيو، اعمل ايه طيب. فبجد it's that cool a unique، يعني فكرة فريدة من نوعها بجد. الطريقة ما شفتهاش قبل كده، الحكاية، القصة، طريقة سرد القصة تحفة. إذا كان في الجزء الأول ولا في الجزء التاني أحداث ماشية بالتساوي، حتى بعد ما غيروا الممثلين ده جابوا ممثلين أفظع بمراحل. ده أنا حبيت الجزء التاني أكتر من الجزء الأولاني، أنتوا متخيلين؟
فبجد لا يعني لو انتوا شفتوا الكيمي اوف سولز، هم برضو غيروا البنت في الجزء التاني، فهم غيروا البنت وغيروا الولد في الجزء التاني في ارث دارك كرونيكلز. بس كانوا ممثلين عظمه بجد اللي اختار الكاستنج، اذا كان في الجزء الاولاني ولا في الجزء التاني. انا ما حسيتش ان في فرق، بل بالعكس انا حسيت ان اوه دول ما كانوش في الجزء الاولاني ليه بقى، ما كانوش في الجزء الاولاني ليه. واللي كان موجود في الجزء الاولاني على فكره الممثل بتاع فينشنزو. فليتس جيف ات ا تراي يعني، وقولوا لي حبيتوه ولا لا. and that's it. بس يعني هو ده كان ملخص الجوسب بتاعت النهارده. وان شاء الله زي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات ان انا ان شاء الله اخلص إيه كان اسمه ايه تريجر، وهاجي اقول لكم عليه بالتفصيل الممل يعني بجد فوق التقييم فوق التقييم فوق التقييم. فاستنوني بقى. باي.